معليش نسقسيك، راك حاب تتلف ولادك من حياتك، قاعد تبيع في السردين وتربح في الصرف. بيع السردين ولا الحرام، الحمد لله انا ربي تاب عليا السرقه. انت شكون قال لك بلي راح يدير الحرام؟ شرب حاجة عزوز. ما نشربش. شوف عزوز، نجيك من الاخر، حطها في ودنك مليح ومن بعد انت وزنها بعقلك. كان واحد السيد داري حقي دراهم كبار داهم لي، وانا راني مسحقك تعاوني باش نرجعهم. ما تخافش ما تخافش، راني مخطط لكلش. شهر واحد برك نقضيو عليه، كي نرجع حقي الدراهم اللي كاينين نقسمهم بيناتنا. بالك طيحنا 10، 15، 16، بالك اكثر. وش بالك 10، 15، 16، بالك اكثر؟ مليار. شكون هاد السيد؟ عنقر. شكون هذا عنقر؟ عمي.